الكاسك. انا هادشي علاش كيعجبني هاد الموطور هذا، لان الجلسه واعره الصراحه، ديما نقول فيها غادي مرتاح. سواء الا كنت مسافر في الطريق هذا راه كنيف، سواء الا كنت داير بيست. مي اون بلوس هادي فريناج فيها زوين، مع فيها لي زيتريي تاع بريمبو. دونك الفريناج فيها با مال، مي اون فوا كتفراني بحال راك نازل الايطاج. وهنايا غادي نحاولو نلقاو شي بلايصه تكون زوينه، شي ديكور يكون زوين باش ناخدو تصاورات لهاد الموطور هذا اللي غادي تلقاوهم في انستغرام ديالي. شوفوا هاد البلايصه زوين، لان هنايا كاينين واحد هكاك بلايصات زوينين. اللي بغى يعرف، اللي بغى يمشي للانستغرام ديالي هو ماروك ار اس، كيما نفس السميه اللي كاينه في لاشين يوتيوب ديالي. ونصافي التصاورات اللي غادي نديرو كندير غادي نمشيو على لان ما غاديش يتسمى هذا فريستايل الا ما بقيناش مفرطات الصراحه. انديرو ما تخرجش لا بيست لا يمكن. يعني صراحة قد عرفت مباراة واعرة بزاف. الوغ هنايا مع ديك 660 ديال ياماها زد. دونك زد هي تينيري، هي لا فيرسيون اندورو ديال ديكس تي. دونك هنايا عندنا موتور تاع 660 سنتيمتر كوب بتقريبا 48 شوفو ا 6000 تور مينوت. عندكم من هنايا من اللور لقدام دونك 2 متر و 26. لا هوتور دو سيل دونك البلاصه فين كتجلسو هي تاع 80 سنتيمتر، داكشي علاش كتبان شويه عاليه، وحتى في الجلسه تاعها كتبان لكم عاليه بالنسبه للناس اللي عندهم واللي غادي يتقداوها حتى هما. بالنسبه لهنايا لاكار دو سول دونك من هنا لهنا هادي نازله واحد شويه حيت مولاها نزله، مي لاكار دو سول نورمال هي تاع 20 سنتيمتر. الفريناج في القدام دوبل ديسك بريمبو، دونك اتريي بريمبو حتى هما بدوبل بيستون جوج تاع لي ديسك عندكم في القدام. في اللور ديسك سامبل حتى هو بريمبو ان سول بيستون. لي بو ديشابمون تاع هادي مبدلين لي اوفانس، دونك ماشي هما هادو دوريجين، هادو لي سبيكا تاع لي اوفانس اللي بصراحه كيطلعوا واحد الصويت زوين. من غير هادشي بالنسبه
الجلسه ديالها. الوغ بلاتي نقادو باش نجلسو مزيان. بلاتي نقادو حوا. هنايا بالنسبه لكاع لي كوموند اللي كاينين في الكيدون هما دي كوموند بازيك، لي كوموند نورمال. دونك هنايا الكوب كورون بور ديماري، دونك ستارتر. في هاد الجهه هادي عندكم الورنينغ هنايا، لي كلينيوطو هنايا كاينين فو دو كروزمون، فو دو روت، هنايا لابيل دو فار والكلاكسون. دونك ندوزو للكونتور ديالها. الكونتور تاعها اللي هو صراحه بداكشي الاستعمال اللي غادي تستعملو هاد الموتور هذا ما تحتاجوش كتر. دونك هنايا شنو عندكم في الكونتور. دونك في الطابلو دو بور ديالها. الوغ في الطابلو دو بور هنايا عندنا 5 نتاع لي فويون. دونك الاولاني تاع النوترال، الثاني تاع لي كلينيوطون تاع السينيالات. هنايا عندكم الفار، الفويون تاع الموتور الا كان شي حاجه في الموتور هذا كيشعل لكم، يعني هنايا خاصكم ديروا لونتروتيان ديالو. وهنايا فويون تاع السخونيه ديال الموتور. من بعد في هاد الجهه هادي عندكم هنايا الكونتور تاع الفيتاس، دونك بشحال كتمشاو. تريب فيهم تريب واحد، تريب جوج، لا جوج تاع ليسونس. وهنايا الساعه، هنايا الكيلومتراج. دونك سامبليست ولكن افيكاس صراحه. انا بالنسبه ليا هذا هو لافي ديالي بالنسبه لهذا الكونتور هذا. هنايا عندكم كونتور انالوجيك باش تشوفوا بالنسبه للريجيم تاع الموتور. وهنايا جوج تاع لي بوطون، دونك لي بوطون باش كتسيليكسيونيو الساعه وباش كترينيسياليزيو التريب الا بغيتو ترينيسياليزيو. نديرو جوج تاع لي تيست في الكودرون وفي لا بيست. دونك هنايا وصلنا هاد البلاصه هادي وقفنا فيها لان انا عجبتني، وقلت يلاه ندير لكم دوره على الموتور هنايا، واللي هو الصراحه موتور حتى من الاستيتيك تاعو الديزاين تاعو زوين. دونك هذا موديل 2008 اللي بغاو يعرفوا. اللون صابل، اللون تاع الرمله. واش عندي ما نقول لكم في هذا الموتور هذا، الصراحه انا من المعجبين تاع لوندورو، واخا ما كنسوقهمش بزاف، مي اون فوا كتسوق هذا الموتور هادو حلاوه. فاش كتسوق هذا الموتور هذا هو لا بريزون مان ديالو في الاول فاش كيدهشر واحد شويه، مي او فينال اون فوا كتركب فوق منه كيدور وايد، كيولي من اسهل الموتور في السوقان.